كنقول لك لا ماكله، لا اقامه، لا ملاعب، لا استقبال، لا والو. خلينا نعرفوا. لا بلاد. لا بلاد. دابا حتى تبقاو قولنا ديما انا هادي راه كنسكتوا حيت حنا عندنا ديك الاخلاق هادو. تبقى خاوه خاوه، قتلونا بهاد خاوه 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 خاوه، تبقى خاوه خاوه خاوه. شوف حالتهم كي دايرين، ما كيشوفوا الظلم. هاد الشعب وما قادش يهضر على راسو، وراسو راسو هو منبوذ وجيعان ومهلوك في بلادو، وبقى يدوي على هاد الامور. دابا ديال الواحد دخل لبلادك ما استقبلتيه ما والو. شافوا التنظيمات، شافوا المغرب تبارك الله استحقاقات والتنظيمات، راه كيبولوا سراولهم بحالهم بحال هذاك الرئيس ديالهم ولا هذاك سميتو بوشنقيره ولا ما عرفت سميتو، شنقريجه، ما قالش يمشي وباركي مقابلنا. حنا راه غنفقصوا، راه غنفرقوا عليهم المراره. هذه الاخر حنا ما نسكنوش على حقنا، شي حقنا حنا في بلادنا راه ما غنسكتوش عليه. خادوا كل شيء كاع النهار يقول لك بونو ديالنا وزياش ولد عمو وجداه من عندنا، و سميتو حكيمي ولد عمو من الجزائر، وانتم ما عندكم ما يدار. قولوا الجليج ديالنا، قولوا الاسد الاطلسي ديالنا، وقولوا القفطان ديالنا، قولوا الجلابه ديالنا. العالم كيضحك عليكم، راه بقيتوا معزولين تما. كل شيء في جميع المجالات غتبقاو معزولين، وحنا غاديين في العلالي وغاديين في العالميه. انتم ثاني غتشوفوا 2025 ثاني التنظيم كي داير، غتشوفوا 2030 كاس العالم وما ادراك ما كاس العالم، غتشوفوا التنظيم كي داير وغتمرضوا وغتبقاو مقابلين، حتى مقابلين وربي عاطينا تبارك الله، وحنا غاديين في العالميه، ولكن راه حقنا ما غنسكتوش عليه. العالم يعرف الداخل ديالهم ويعرفوا كيفاش كيعيشوا. راه حنا كنمشيو كنصبروا العفن ديالهم، كنصبروا الخنز ديالهم، وكنصبروا لماكلتهم. عرفتي ماكلتهم كي دايره؟ راه عيب وعار باقي دابا حنا وكيتحط ميلفين وتحط الحليوه ديال الحمد لله شي الخيرات لبلادنا، ويحطوا لك الجوع والجوع الاستقبال ما كاينش. اكيد حنا وراء سيدنا، ولكن هاد الامور راه ما غاديش نتقبلوها. افراقي ديالنا غيبداو يتهانوا مع هاد الكابرانات، راه ما غنقبلوهاش، راه ما فيهم ما يتحمل، فهمتيني؟ راه الجوع وكاع النار وما شادينا سميتو جيعانين، غير الشعب ديالهم جيعان. وشوف باش كيجيو هما اللي دابا خصو يكون عندهم روح رياضيه. لا دابا كون كان عندنا الشعب يقول خاوه خاوه، علاش ما كاينش الروح الرياضيه؟ ها الحمد لله حنا بلاد الكرم والضيافه، حنا ما كنعرفوش هذا الشيء، حنا بلاد الحمد لله الامن والامان والضيافه والكرم. جي كوصب الماكله كي دايره، كلهم قالوها. علاش كيجيو محراز وكيجيو النجوم ديالهم كيجيو لمراكش؟ ها علاش كيجيو؟ عارفين المغرب بلد الخير والكرم والضيافه، هما بلد الجوع وبلد الكابرانات. هادو زور اليوم راه شوف عارفهم هنا، هاد الجيران هاد الكابرانات خرجوا عليهم، هاد بوصبع هاد الدوك داش كيبوس السوالف وتناقش معاه.